وكنظن يعني لاعبي صراحة ما يعني داروا واحد المستوى كبير في هاد. تصريح خطير من ياسين بونو يفاجئ به المغاربة بعد خسارته أمام منتخب فرنسا في كأس العالم، يصدم الجميع. شاهد ماذا قال. ولكن قبل أن نبدأ يرجى الإعجاب بهذا الفيديو وتعطير فمكم بذكر الله والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. صرح ياسين بونو وأدلى بتصريحات نقلتها الإذاعة المغربية منذ قليل وقال: وكنظن يعني لاعبي صراحة ما يعني داروا واحد المستوى كبير في هاد كأس العالم، ماشي سهل. عندنا لاعبين جداد اللي يعني جاو يعني جداد وداروا مجهود ديالهم، فكنبغي نهنيهم. المباراة اليوم ما كانش سهلة، الخصم كان أقوى منا صراحة، فخصنا نشوفوا القدام يعني نحاولوا نصحوا الأخطاء ديالنا باش نكملوا في هذا المستوى التصاعدي ديال المنتخب الوطني في هذه السنوات الأخيرة.